أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. سبحان الله ما شاء الله. وارنا مناسكنا وتب علينا إنك
وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق كما بدأنا أول خلق نعيد يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيد وعدا علينا إنا كنا كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا وعدا علينا إنا كنا كما بدأنا
وعدا علينا إنا كنا ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله. ما شاء الله.